كان يا ما كان، في قرية صغيرة كان هناك ملك لديه وزير، وكان وزير الملك حكيما جدا، وكان كثيرا ما يقول إن كل ما يحدث للخير. في أحد الأيام كان الوزير ينظف سيف الملك، وكان الملك يجلس بجانبه أيضا. فجأة سقط السيف على قدمي الملك، وقطع أحد أصابع قدميه. عندها قال الوزير: مهما حدث يحدث للخير. الملك غضب جدا عندما سمع هذا، وبدأ يصرخ: لقد قطعت إصبعي وأنت تقول أنه حدث للخير، أين الخير في هذا؟ غضب الملك وأمر بحبس الوزير في السجن، ولم يحزن الوزير على ذلك. وأثناء ذهابه إلى السجن قال مرة أخرى: مهما حدث فهو حدث للخير. اندهش الملك لسماع ذلك، وفكر كم هو شخص غريب أنه سيذهب إلى السجن ويقول إن كل ما يحدث للخير. على أي حال، مر شهرين بعد هذه الحادثة، وفي أحد الأيام ركب الملك وجنوده الخيول وذهبوا للصيد. دخلوا جميعا داخل الغابة الكثيفة، بينما كان الملك يطارد غزالا تعمق أكثر داخل الغابة العميقة وانفصل عن جنوده، لكنه لم يتمكن من الإمساك بالغزال، وضل طريقه وتاه في الغابة الكثيفة. وعندما أدرك الملك ذلك، بدأ بالبحث عن طريقة للخروج من الغابة. وفجأة أصبح الملك محاطا بمجموعة من القبائل التي تعيش في تلك الغابة، ولم تكن قبيلة تلك القبائل موجودة في مملكة الملك، ولم يتعرفوا على الملك. فأسروا الملك وأخذوه إلى قبيلتهم، وكان هؤلاء القبائل يبحثون عن إنسان يمكنهم قتله والتضحية به لإرضاء آلهتهم، وكان الملك يتوسل إليهم لإطلاق سراحه، لكن هؤلاء القبائل لم يفهموا لغة الملك، فبدأوا يقرعون الطبول في سعادة، واستحموه وألبسوه ملابس جديدة، ووضعوا مسبحة من الزهور حول رقبته، وجعلوه جاهزا للتضحية به. وعندما كانوا على وشك قتل الملك، رأى زعيم القبيلة أن أحد أصابع قدم الملك قد قطع، وعندما رأى ذلك أمر بإيقاف جميع الطبول، وقال: لا يمكن التضحية بهذا الرجل لأنه غير مكتمل، وإذا تم التضحية بإنسان غير مكتمل فإن الإله يغضب بدلاً من أن يكون سعيداً لذلك. قرروا ترك الملك. عاد الملك سعيداً إلى قصره. بعد عودته بدأ يتساءل أنه لو لم يتم قطع إصبع واحد من قدمي لقتلني هؤلاء القبائل. يعني الوزير كان على حق، مهما حدث للخير. أمر الجنود بإخراج الوزير من السجن، وأعاد له منصبه، وأخبر الوزير بما حصل معه وقال: لقد قطعت إصبعي في ذلك اليوم، وحصل ذلك لمصلحتي. لقد فهمت هذا، ولكن تم سجنك لمدة 2 شهر، ولقد عانيت كثيرا مما حدث لك. ابتسم الوزير وقال: يا مولاي، كنت رئيس وزرائك، وكنت دائما معك. لولا أنني لم أكن في السجن لكنت معك في ذلك اليوم. لقد تركوك بعد أن رأوا إصبعك المقطوعة.
ولكن يا سيدي، أنا جسدي مكتمل، ولو كنت معك لكانوا بالتأكيد قد ضحوا بي، ولهذا السبب كان من الجيد أنني لم أكن معك في ذلك اليوم، وأني كنت في السجن. لقد أنقذ ذلك حياتك وأنقذ حياتي أيضا، ولهذا السبب أقول دائما إن كل ما يحدث يحدث للخير. كما ترى في الحياة وفي حياتك، سنجد أن هناك أوقات في حياتنا نشعر فيها أن شيئا سيئا حقا يحدث لنا، أو أن هذا لم يكن يجب أن يحدث، ولكن بعد مرور بعض الوقت إذا نظرنا إلى الوراء نشعر أن كل ما حدث في ذلك الوقت قد حدث للخير. في الحقيقة نحاول أن نحكم على كل حدث بذكائنا، ولكن في الواقع ذكاؤنا محدود أيضا، لا يمكننا الحكم على عدالة أو ظلم حدث لنا بذكائنا المحدود. لذلك إذا كنت تمر بمرحلة حزينة فتذكر دائما أن الأشياء السيئة قد استنفدت، وأن الحياة تأخذك نحو التقدم طوال الوقت من خلال إعطائك ثمرة ذلك. هذا الخلق لم يصنعه عدونا، ولهذا السبب لا يمكن أن يحدث أي خطأ في هذا العالم. لماذا تهتم بالأشياء السيئة؟ إذا كان عليك أن تهتم فاعتني بأفعالك، اعتني بأفكارك، واستمر في عيش الحياة بسعادة، الربح، الخسارة، الحظ، هذه أجزاء صغيرة من الحياة فقط. بما أنك لا تستطيع فهم كتاب كامل من خلال قراءة سطر واحد مماثل، فكيف يمكنك أن تقرر ما إذا كانت الحياة جيدة أو سيئة على أساس حادثة واحدة ليست في سيطرتنا؟ أزل فكرة من عقلك أن أي شيء سيء يمكن أن يحدث لك، وتذكر دائما أن كل ما يحدث يحدث للخير. في بعض الأحيان في الحياة يمكن أن نخطئ في قراءة آيات الله لنا ونأخذها بطريقة خاطئة، لكن لا تيأس. ربما تفكر في حياتك حتى الآن وتفكر في العلامات التي يوقعها الله، والتي ربما أخطأت في قراءتها في حياتك. آمل أن تسلط هذه القصة الضوء على المسار الأكثر سعادة ونجاحا الذي يمكنك اتباعه في الحياة. شكرا على المشاهدة.